أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حكيم يا قديم سبحان الخالق الرزاق. يا جبار يا متكبر سبحان الخالق الرزاق. يا بارئ يا مصور سبحان الخالق الرزاق. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين وإياك نعبد وإياك نستعين. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى أرزقني. وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا رازق المقلين ويا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين. صل على محمد وآله وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. يا حكيم يا قديم لا حول ولا قوة إلا بالله. يا مفيد يا مدبر لا حول ولا قوة إلا بالله. يا معيد يا مبيد لا حول ولا قوة إلا بالله. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بسم الله الكبير. أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعام ومن شر حر النار. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. سبحانك إني ظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت
وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير.